السلام عليكم، اهلا وسهلا متابعين قناة كلام مشاهير، مرحبا بكم في فيديو جديد. هي مجرد مساعدة للنيابه العامه. اذا المسؤولية الموقعة على النيابة العامة هي المسؤولية الاكبر. انا ما كنعرفش، الحموشي ما عندوش سلطة على النيابة العامه، والمسؤول بلا ما نقول الاسم ديالو على ال DGST ما عندوش سلطة على النيابة العامه. النيابة العامة والوكيل العام لمحكمة النقض عنده سلطة على كل شيء. غدا يبان ليه ملف، هذا القانون والدستور ديالنا اش كيقول، يبان ليه اخنوش دار شي جريمة كيستدعيه، بان ليه كاع امير من الامراء ارتكب واحد الجريمة كيستدعيه. هذيك سميتها النيابة العامه، تنوب على العموم، تنوب على القانون اللي صوتوا عليه المغاربة ايوب. في البرلمان. ايوب، bonjour، السلام عليكم. وعليكم السلام. عافاك، السلام، ça va؟ لاباس عليك؟ كي داير؟ عافاك، je peux juste intervenir tant que استاذ عبد الصمد؟ معنا السي عبد الصمد يعني. oui، justement قال des points، الا كان تسمح لي نناقشهم. اهلا سي عبد الصمد، ça va؟ لاباس اهلا عليك؟ وسهلا، كي داير؟ لاباس عليك؟ الله يطول عمرك، ça va، بارك الله فيك، ميرسي. بارك الله فيك. beaucoup. ربي يخليك، مرحبا. juste une chose، هو بالنسبة لل dossier ديال السيدة اللي عاد تحاكمات، واش عندها النية او لا ما كانش عندها النيه، هاد الشيء تيحكموا le parcours ديالها، les lives ديالها، الكلام اللي قالت مورا داك l'accident. راه هي اللي دانت راسها براسها. راه الطريقة باش خرجت دارت واحد les lives، يعني ما كانش واحد le remords، ما كانش واحد الطريقه، لان ملي تيولي بنادم تيقول لك راه عندهم الزهر هاد les collaborateurs اللي خدمت معاهم هاد le mois، راه طلعت لهم ال level وراه باعوا السلعه. هذا c'est une façon اللي تتبين بان انت tu étais conscient. راه هي اللي غلطات، استاذ عبد الصمد. انا اذا سمحتي لي، انا عندي واحد الموقف من المحاكمات تاع الاخلاق. دابا حنا اليوم كنشوفوا مجموعة من المحاكمات تخرق الدستور ديال المغاربة في الشق المتعلق بسمو المواثيق الدوليه. واحد السيدة دارت واحد ال live، دير اللي بغات وتقول اللي بغات. ما نبقاوش نحاكموا الناس على الاخلاق، على قال خدمة خايبه، تيدير في راسو شي حاجة ولا هو عنده واحد الميولات معينة ونجيبوه نحاكموه. هذا الشيء اصبح مرفوض عندنا. علاش؟ لانه كيدخل اولا كيفاش حنا اليوم نحاكم بما يسمى المس بالاخلاق العامه، المس بالاخلاق العامه، وقدام عينينا كنشوفوا المال العام كيتسرق وكيتخون وحتى حد ما لا. كيتحاكم. دابا مسي عبد الصمد، شوف انت دابا en tant que حريه. لا بلاتي، دابا انت المبادئ ديالك، عندك des priorités politiques على هذه المسائل هذه. هادشي تافه بالنسبة لي. فهمتك. وحشومه النيابة العامة تمشي وحده هزات واحد الشميز لا. واحد البيجامه هزاتها بحال هكا وكيبان لي عن غير قصد. فعلا انا متفق معاك، ردود الفعل، لا لا، نكمل غير هذه الجمله. vas-y vas-y. واسمحي لي. OK، يلا، d'accord، vas-y سي عبد الصمد، OK vas-y. وكنجي ومن بعد ملي دارت واحد المداخلة من بعد او واحد live من بعد تكلمات فيه. علاش؟ دابا كاين واحد الخصوصية الثقافية ديال الجهات، والمغرب راه غادي في هذه الخصوصية الثقافية ديال الجهات والقوانين الجهوية وهذا الشيء. هي تنتمي لمراكش، مراكشيه، مراكشيين معروفين بالتقشاب وبالشدان. وانا مراكشيه. شوف شوف سي عبد الصمد، شوف، اسمح لي، انا مراكشيه ياك، وماشي كاع المراكشيين فيهم القباحه وفيهم الهضرة الخايبه، non. لا لا، مرضى. انا شوف، انا بيدي، شوف، انا je suis de مراكش، وانا ملي تنتلاقاها في شي بلايص، صدقني السي عبد الصمد الا تنقول حاشاكم حاشاكم، تصدقني ولا ما تصدقنيش، يعني الطبيعة ديالها، الطريقة ديالها الهضرة جد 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 مستفزة لواحد الدرجة ما يمكن لكش تصور على بالك. يعني هي طريقتها هكذاك عندها عادي، تتقول كلام خايب، تتعرى، تلقاها في واحد السباط تعرى عليك، ما عندهاش مشكل. يعني هي شوية اخلاقها شوية ما عرفتش كيفاش نشرح لك، d'accord. قسما بالله الا en tant que femme تنتلاقاو، عرفتي مراكش صغيرة سي عبد الصمد، مراكش ماشي بحال كازا وغابه، يعني المطعات اللي هما معروفين تتلاقى بهم جميع الناس، les salons de coiffure اللي هما باينين، les grands cafés، les grands restaurants، تيجمعوا كل شيء. وهي ديما تتصرف بواحد الطريقه، ولكن هذيك حياتها هذيك، tu vois، حياتها دبر راسها، فهمتي؟ واش محبوبه ولا ماشي محبوبه في مراكش؟ نقدر نقول لك لا. واش محترمه ولا ماشي محترمه؟ نقدر نقول لك لا. donc طريقتها باش تتصرف، طريقتها باش تتهضر، les lives ديما تتعرى فيهم. donc ربما le procureur de sa majesté راه ماشي غير جا وحكم، راه تيشوف le parcours. تيشوف les antécédents، تيشوف هاد السيدة هادي la réputation، راه حتى السمعة ديال الانسان راه تتسبقو تنظن، لا؟ ولكن بلاتي، واش شاف غير هاد المراة هادي؟ شاف غير هاد السيدة هادي؟ كاينين، non. ما بالعكس. شافش واحد اللي عير ليه هذاك ال procureur de sa majesté؟ ما شافش عير ليه المدير ديالو، المدير ديال الدعوة العموميه، تعير ليه، اتهم بالرشوة والفساد واتهم في الملفات. حنا on est d'accord السي عبد الصمد. حيت il faut gérer quand même les priorités. Oui, mais bien sûr. Lorsqu'on parle priorité, la priorité, c'est la stabilité de l'État. Oui, c'est mais la le confiance problème des citoyens في واحد service. Je suis d'accord. شوف، je suis d'accord à 1000% معك السي عبد الصمد. Il y a des gens اللي ضربوا في المؤسسات، il y a des gens اللي داروا pire. Ils sont encore libres comme ils veulent. ياك. دابا l'histoire qui se pose، علاش وكيفاش و qui soutient ces gens-là؟ ياك؟ Mais il y a كانوا les associations comme vous, comme d'autres gens qui sont، لان المشكل في المغرب راه حتى تمشي كاع دير واحد une plainte، راه الا ما كانتش une association ولا ما كانش appui، راه حتى حد ما غادي يتصنت لك، حتى حد ما غياخذها بعين الاعتبار. انت راه حتى حنا كيكذبوا علينا، حتى حنا ولاو كيكذبوا علينا، حتى حنا النيابة العامة ولات كتكذب علينا ومابقاش كتجري معنا القضايا والملفات comme il faut، حيت ولينا كنشكو، وهذا الشيء حنا اللي ولينا كنشكو فيه في شهر 9 غنفجروه، ما غاديش نسكتوا، لان ما يمكنش المغاربة يبقاو يتصيدوا بالطريقة هذه. وحده قالت كلام قال لك يمس بالحياء العام، واحد قال لك يمس كلام يمس بامن الدولة واستقرار الدولة وثقه المواطنين في المؤسسات والثقة في الملك. كيقول لك ولد لبنان. اذا كيتفلاو علينا هنا. Oui، سي عبد الصمد، est-ce que vous imaginez انسان يكون dans un pays اللي هو un pays démocrate، un pays libéral، وتيهضر على العيالات بالعاهره بالقا وتينعت الناس؟ يعني c'est grave، يعني c'est grave. ولكن على رعايا جلاله الملك، ولكن الانقلابيين. ولكن بلاتي السي عبد الصمد، moi ce qui me fait mal personnellement، المشكل ماشي في هذاك الناس اللي ما عندوش حتى niveau CM2، المشكل هو فينا حنا. علاش حنا تنتصنتوا لهاد بحال هاد الشيء وتنصفقوا و presque انا تنشوف des lives، يعني انسان في la loi، يعني خايفين منه، حتى المتبعين تيقولوا له امين. علاش؟ pourquoi؟ pour quelle raison؟ علاش؟ فهمتيني، يبدا يعريرهم حتى هو، يسبهم شي نهار ويديرهم، راه كيسميو هذا المصطلح. وسمعتها من الشركاء ديالو، واحد الشركة ديالو كاينه في الدار البيضاء، عندي واحد الجيل ديالها، تلاقات مع واحد الصحفية وتقول لها شي حاجه، ما تقسم معايا الفلوس ولا نطلعوك في العماريه. دابا هما ولاو دايرين عماريه بيناتهم ودايرين فريق، اللي بغاو فيه الخدمة كيطلعوه ويتهموه ويشوهوا له السمعة ديالو. ودابا كاين مسكين اللي كيتحرج من ديك الهضرة الخايبة وكيتخلع وكيتخاف وكيرجع للور، ما عندوش، il n'a pas vécu une expérience pareille باش انه يقدر يتواجه معاها، وكيتخبى مسكين، ولا كيجيه اكتئاب ولا كيمرض كيولي يتعالج. Par contre ملي كيتصادموا مع شي حد اللي qui a cette expérience و ils savent comment gérer هاد les situations بحال هاد الشكل هادو، هما كيرجعوا للور. الاشكالية اللي عندنا هما دوك اللي كيصفقوا ليهم وكيتفرجوا فيهم وكيدخلوا عندهم وكيقول لهم كيف ما قلتي امين، برافو. آمين. انت كتفضحهم، انت واعر، انت هو السبع. هو مسكين مجرد واحد ضبيع صغيور، ضبيع لا يساوي شيء. لا، الغريب في الامر انسان الا بغى يهضر، يعني politiquement parlant، خص يكون بعدا يكون quelqu'un d'instruit، قاري الدستور، قاري les lois، ماشي غير سامع بها، ماشي غير شي واحد تيقول ليه في ودنيه راه le décret الفلاني الفلاني. Non، il faut être pour، لان باش تنتقد il faut que tu sois apte d'abord، تكون عارف كل شيء، là tu as le droit de parler. ايه. وما تكونش عندك une formation académique، تكون cultivée. Cultivé, mais bien formation sûr. académique كلها formation، تكون cultivé في كاع les secteurs، lorsqu'on parle constitution, loi, social, côté social, économique، باش تعرف يكون la culture. بحال دابا انا lorsque je t'ai parlé tout à l'heure، قلت لك مراكش، راه ماشي قصدت المراكش انا. لا لا، شوف، صافي، شوف سي مراكشي. عبد الصمد، لا لا، سي عبد الصمد، ما نهضروا، انا je suis quelqu'un de très très lucide. هما المراكشيين، انا راه في مراكش، تيهضروا هضره عادية خايبه، ماشي زعما راك non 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 non، je suis d'accord. شوف، انا j'aime pas défendre l'indéfendable. اللي كاينه كاينه، اللي ما كايناش ما كايناش. غير هو malheureusement مراكش علاش ولا il est un peu ciblé؟ Parce que مراكش تخلط. Avant c'était pas comme ça، سي عبد الصمد. Avant les familles تاع مراكش تيكونوا معروفين، ما تتلقاش هذا الشيء. دابا حنا والله العظيم الا on est de مراكش، الى يعني ces dernières années قهوة ما تنقدروش نجلسوا نشربوا un café tranquille. يعني راه تبدلات مراكش، la vérité. ولكن les vraies familles de مراكش مراكش. والله ما تيهضروا كلمه. انا je n'ai jamais dit un mot de travers de toute ma vie. عرفتي شنو هي سي عبد الصمد؟ De toute ma vie عمرني ما قلت كلمة قبيحه. Et quand je trouve des gens اللي تيهضروا خايب، بعدا je les zappe، ما تندخلهمش في ال réseau ديالي. Ils font pas partie de mes amis وما تيليقوش ليا وما تيشرفونيش. Donc on peut pas changer le monde. الحاجة الوحيدة اللي تقدر دير انك تتستي الاصدقاء ديالك اللي شتي بحال هكذاك تتفوتو. ولكن انا ce qui est malheureux، هاد التيك توك ولا اليوتيوب ولا يعني كلام سفاه بزاف، زعما c'est grave هادشي اللي ولا تيتسمع. Vrai. بزاف. ولكن المشكل ان ما خصنيش دائما نمشيو مع دابا ديما كنقولها، واش الذنب ديال المغاربة دائما نبداو نديروا لهم مقاربات الزجريه؟ هو اللي خص الهضرة نشدوه نصيفطوه للحبس. واش هذه هي المقاربة اللي عندنا؟ ما عندناش شي حاجة اخرى؟ ما عندناش شي وسيلة اخرى؟ لا. لا، عندنا لا. وسائل كثيرة ما كنستعملوهاش في المغرب، عندنا شي بزاف الوسائل. بلاتي نقول لك واحد الكلمة بالنسبة للعراء. راه شتي هذيك la chanteuse américaine داروا عليها حمله انها كانت تطلع les concerts sans vêtements de dessus، يعني ما كانت تلبس والو لتحت. وناضوا هادو، c'est des Américains، وناضوا، ولكن ماشي الحبس، ناضوا les fans ديالها و ils étaient pas contents. قال حنا زعما ما بغيناكش انك تغني بهذه الطريقة هذه الميعه et tout. Elle s'est excusée. Donc حنا ديك حمله الوعي، l'encadrement راه ما عندناش. حاجة اخرى عاوتاني، الا هما فهموا بان ديك مثلا رجعوا لسكينه غلامور، هذيك سكينة غلامور الا شافوا هذاك المشهد بانه اضر بالحياء العام. انا نقول لكم واحد القضيه، مهرجان موازين ديال هذا العام جابوا واحد المغنية طلعت sur scène بحال un maillot de bain sur scène، واخده اكثر من 500 مليون من المال العام payé par l'OCP. طلعت sur scène ب un maillot de bain، c'est presque maillot de bain، et pire que ça هزات drapeau المغرب ودارتو ملحفه وغنات به ورداتو. فشكون اللي كيشكل خطر؟ هذاك اللي جبتو انا في اطار يعني مهرجان وتحت الرعاية السامية وخلصتو فلوس الشعب وطلعتو sur scène وغنى بالماي. ديك المرة كانوا جابوا عاوتاني داك le chanteur توتو طلع sur scène وكيحرض الشباب باش يكمي الجوانات وكيتكيف الجوانات sur scène. ودابا فين اللي دابا عرفتي دابا المقاربة اللي كتمرضنا شنو هي؟ ازدواجية القرارات والمواقف. هنا هذه اخلال بالحياء العام وهنا ماشي اخلال بالحياء العام، في حين هذيك la chanteuse اللي طلعت من غير ما à part d'autres chanteuses اللي طلعوا شطحوا وغناو ما لابسين والو sur scène ديال الموازين، ما نتكلمش على هذا الشيء. والتحريض ديال الشباب استعمال المخدرات وكذا، ما ندويوش على هذا الشيء. دابا المقاربة باش المغاربة يفهموا، ما نتلفوش المغاربه. المغاربة خصهم تكون عندنا مقاربة وحده باش اننا نزيدوا كلنا للقدام، ماشي فئة نخليوها دير اللي بغات وفئه الا غلطت نعلقوا ليها رجليها. Non. Moi je suis contre. Monsieur Samad, je pense que vous êtes mieux placé que moi pour savoir بلا في بلادنا كاين القضاء، كاين الحمد لله القوانين، ولكن اللي طاح تيخلص على الاخر، ماشي كلشي تيخلص. ماشي دابا، ماشي دابا. Pas tout le monde paye. لا لا لا. واحد شناه ما طاحش، واحد راه دابا خلينا نشكو كاع في النيابة العامة ملي كيعين لنا ويتهم لنا في الوالي العلمي رئيس القطب الدعوة العمومية في رئاسة النيابة العامه، ويقول لك تدخل في ملف في جهة الغرب وطلق واحد باش انه يتابع في حاله سراح. هذه راه كان وقال ليه كلمة خايبة ما نقدرش نقولها ليه انا، وانا ذاك السيد والله العظيم احترمه وأقدره، لانه كيجوني مراسلات وكذا من عنده في اطار التعامل اللي كنديرو. فكيفاش انا هذا خليته بهذه الطريقة هذه وبقى انا نقول لك لا، القضاء ديالي مزيان، النيابة العامة ديالي مزيانه؟ ما نقدرش نقولها انا صراحه. دابا ما نبقاش نقدر نقولها في حتى شي حاجه، ما نقدرش نقولها. علاش؟ لان شفت المقاربة هنا وشفت المقاربة في جهة اخرى وعطيت وسائل المقارنه. وسائل المقارنة عطيتها بشي حاجة اللي رسمية تنظم بشكل رسمي والناس كيطلعوا واش تحول بحب maillot de bain في la scène، وهنايا وحده كانت كتبيع بيجامه هزات البيجامه بان داك الشيء ما كيهمنيش انا داك الشيء كاع نهائيا. ماشي بعدا هي راه غير تصيدات، هذوك الحوايج ماشي ديالها، راه دايرة غير collaboration. هي غير تصيدات. La vérité, elle avait même pas besoin. شتي نقول لك واحد الكلمه. سمحي لي واحد دقيقه، هي راه السلام عليكم، هي ما تصيداتش، هي تحقرات من الاخر. اما هذه ماشي تصيده، راه الناس كيدوروا بسليبات في الزنقة الله يحفظك، الله يكبر بك، كيدوروا هكاك عريان يسيرين لمراكش بالليل ولا الاكادير ولا الحماق، هادشي بقاو يحقروا على بنادم وصافي. من الاخر ما نبقاو نقولوا لا هادي ولا هادي. السيدة دار صافي غلط، غادي نديوها حنا للحبس، وراه خصهم يديو للحبس كاع هادو اللي كيكونوا. 90% السوشيال ميديا كاينين بعدا هذوك الوانكم تا هما مصيبة كحلة. اللي عندهم فيديوهات وما داروا لهم حتى حاجة، محشومه. راه خصهم يكونوا الفراقشيه، الفراقشيه اللي جبت عليهم بانهم تلاعبوا. ماشي الفراقشيه، كاينين هادو اللي في الملايير ديال كاينين الناس عندهم فيديوهات. خويا كاينين الناس عندهم فيديوهات كيضربوا في السوشيال ميديا ديال ماشي هذه كانت كتبيع بيجامه، زدقوا حضروا عليها، حشومه كاع هادشي والله الا ولا معيا. كلشي. سي محسن، غير باش نعرفك انت والسي عبد الصمد، باش تعرفوا على بعضكم، السي عبد الصمد راه حقوقي وفاعل جمعوي اللي هو معروف، راك عارف السي محسن. السي محسن يعني مغربي ابن مدينة مكناس، يعني يعيش بالمانيا، يعني من خيرات الناس سوى التجارة وهذا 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 وهذا، ويدافع دائما عن البلاد ديالو، يعني في بلاد المهجر. فهمتي يا سي عبد الصمد؟ وانت يعني لا تخفى على الجميع، يعني انت راك معروف، يعني ماشي صافي. كملوا الاخوة. ونتمناو، شوف، نتمناو اننا نقدروا نبروفوكيو le changement. Il faut provoquer le changement parce que là on est en train de toucher واحد المقاربة ديال la stigma اللي كاينه باينه، la stigmatisation ما بين les citoyens، la discrimination ديال grande partie ديال les citoyens، surtout avec les approches اللي كيديروا هاد اليوم النيابة العامة اللي كديرها اليوم. حنا حاسين وحنا كندقوا ناقوس خطر وكنقولوها، كنقولوا الناس من هاد التجربة ديال هاد الملف ديال ماشي غير سكينه، كاين بزاف الملفات تنشوفوا ازدواجية المواقف، الجرائم الخطيرة اللي كتمس الاستقرار ديال الدولة المغربية وكتمس الاستقرار ديال المؤسسات وكتسحب الثقة ديال المواطنين في المؤسسات. عافاك سي الصمد، just one moment. الاخ هضر على مراكش وعلى اكادير، هي بيدها تتخرج عريانه في مراكش، حتى حد عمره ما هضر معاها، ديما عريانه تمشي للبلايص. شوفي، جابوا ديك المغنية دابا، سمعي، راه قلت لك جابوا مغنيه عطاوها 5 المليون وطلعوا. لا غير بلاتي، لا لا، غير on va pas mélanger les torchons et les serviettes. هي نيت بيدها راه واخده حريتها وكانت تتعرى ديما عريانه بالليل، ما كاينش اللي يهضر معاها. كاين بلايص العرا، كل واحد يمشي ستي فين باغي يمشي. ولكن ملي طلعت ودرت هذاك الخطا، راه كان ممكن تمسح هذاك الفيديو، وكان ممكن انها تقول اسمحوا لي، انا ما عرفتش بلي وقع. ماشي تمدد وتقول لا، ايوا من بعد كاع ولا شفتوا اش غادي يوقع لكم وشنو كاين. Non non non، غلطات، ما غنبقاوش نقولوا la question كانت غير تتبيع بيجامه وتحقرات. لا، ماشي هذه هي l'histoire، لا، l'histoire ماشي هكذا. l'histoire c'est ودي. ايه، c'est après l'incident كان ممكن انها تصرف بواحد الطريقة حضارية وما يطيح لها حتى شي حاجه. اما العرا راه هي ديما تتعرى بحال ملايين البشر كما قلتي في مراكش وكادير، وحتى حد ما تيهضر مع حتى شي واحد، كلشي عريان. واخا، دابا اسمحي لي نقول لك واحد، دابا السيدات اللي طرا وداك الشيء في السوشيال ميديا، علاش؟ واش المخزن دابا مثالي غير باش يتبع غير هذا اللي تعرات يشد؟ وراه كاينين الشفاره وتيكريسيو عباد الله، كيقطعوا لهم يديهم، راه كاينين العيالات كيتكريساو، هذوك ما شافوهمش. وحنا غادي نشوفوا غير وحده طلعت البيجامه، لا، غنديوها للحبس. فكروا عافاكم عقلانيا، راه كاينين، راه كيعيشوا واقيلا في اوروبا. راه بنادم هنايا راه كيسب واحد، تيقول لك حنايا البوليس ما عندنا ما نديروا له، ولا اما تمشيش تهددوا. في اوروبا تعرى، دير سب، انا جي نسبك وسيري لاوروبا ودعي لي، شوف واش غتصوري شي حاجه. ما غتصوري حتى شي حاجه. ولكن حنايا تماك باش نمشيو نقابلوا شي حاجة باش نزيدوا لقدام، لا، هذا عاير، هذا بنادم، ضروري خص المخزن يتدخل حيت هذا سبني، قال لي الله ينعل والديك، فيها التشهير، ندخلوا واحد للحبس. لا، هي دابا وقع هذاك الغلط، خصنا ندخلوها حتى هي تربى. اما شوف، راه وصلنا لواحد 2026، راه هذاك الشيء تبدل اللي كان. يعني اسمح لي السي. ولا كنت غلط اسمح لي. Non, pas du tout سي محسن، غير هي عندها سوابق. احنا علاش تشدات؟ Peut-être هذا كان غير سبب، qu'est-ce qu'il y a derrière حنا ما عارفينوش. حنا ce qui s'est passé، النيابة العامة او لا البحث اللي دار عليه، حنا ما عارفينوش بالضبط اشنو واقع وشكون اللي دار وشكون اللي وضع بها الشكاية وعلاش الشكاية تفعلات، لان ما غاديش، ماشي مسالي le procureur de sa majesté ولا البوليس باش يقلبوا على هذا الشيء. تيمشيو الا انسان، اما جمعيه، اما ناس اللي تحركوا باش علموا بهذه السيده. لا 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 لا، ال procureur directement، procureur هو اللي Voilà، المهم. الشكاية من النيابة العامه، ماشي من الجمعيات. لا، حنا oui، حنا قلنا المهم كان شي حد اللي il a été mis au courant. لا، النيابة العامة directement، ال procureur directement. Voilà، d'accord، ايوا voilà. Donc un dossier ملي تيتحط راه تيتحطوا les antécédents، تيتحطوا الحياة ديال الانسان، تيتحطوا d'autres vidéos. لان قبل منه ديال السوشيال ميديا. ايه، قاش بكري، شوف، بكري ما كانش عندنا قوانين تاع السوشيال ميديا، ما كانوش، مازال حنا كنا جداد، يعني المغرب جديد، يلا تيديروا les lois، يلا تيطبقوا، donc اللي طاح راه تيخلص. ولكن ما غاديش on va pas stigmatiser les choses، راه غير دارت الاشهار البيجامات وما دارت والو. راه هي اللي ما كانش ذكيه، هي عندها des antécédents، هي بنت السوشيال ميديا ناجحه، كان ممكن elle rase les murs، ما كانش هي محتاجه لهذا الشيء كله، هي ما محتاجاش باش دير. سي حميد، سي رانا السي حميد العقاوي، مرحبا بك السي العقاوي، سي حميد مرحبا بك. محتاجاش les collaborations ديال les pyjamas تاع 30 درهم، وهي elle vient de s'acheter une belle villa. ما محتاجاش تخلي الناس اللي هما عاديين يديروا دوك les collaborations. Elle avait même pas besoin de ça، ما محتاجاش هذا الشيء. علاش كاع باش تعرى باش تبيع بيجامه تسوى 50 درهم ولا 100 درهم، تطيح وتنوض، كاينه partout في المغرب، حتى حد ما بغاها. علاش؟ Pourquoi؟ يشبع شوية بنادم ودار شوية د الفلوس، يخلي des gens، des jeunes اللي هما يلا تيتسهلوا، يلا تيترزقوا على الله، يربحوا شوية ديال الفلوس. On va pas tout prendre، tout le terrain. الانسان الا دار un peu d'argent في السوشيال ميديا، ça fait des années، شرا une belle voiture، شرا فيلا، شرا des projets، يخلي les gens travailler. T'as pas besoin يعني باش تبقى فينا. كون كان شي وحده اللي ما عندهاش ما تاكل وغنقولوا مسكينه تعداو عليها، ولكن السيدة elle roule dans l'or، يعني pourquoi؟ Elle a pas besoin de ça. اسمح لي، mais elle a pas besoin de ça. يبقى فيا شي واحد الا ديال الفراشة وجاو جمعوا وحيدوا ليه رزقو مسكين وتيدي 50 درهم لولادو باش ياكل، ça je te dis OK. كلام مشاهير، مع السلامة والى اللقاء. انتظرونا في تفاصيل جديده، ما تنسوناش من لايك واشتراك باش يوصلكم دائما الجديد. الى اللقاء.